السلام عليكم. طبعا قبل ما ابدا المقطع، القناة صارت 470 مشترك، قربنا من 500 مشاهدات، هاي 18,000. طبعا هاي السلسلة مال متابعة مضبوط خلصت، طلعت اسبوعين اللي تأخرت شوي، فاتت في العيد. هسه فتحنا سلسلة جديدة شرح الخوادم، بس قبلها هذا ال free GG مالتي اريد اجيب له حساب، اللي يحب يدخل يعطيني، يعني هذا الرابط يدخل. مثلا حط هنا صح، يفتح الموقع و get link وهاي، بس هسه ما يصير لان اني داخل بيه وراح اسوي شرح الخوادم. طبعا اليوم الشرح ما حد مسوي او مسوينا قليلين لو اجانب. شلون تغير رمز ال PuTTY؟ طبعا ندخل لل PuTTY، ندخل ال IP فوق، انا حافظه، ندخل ال username هو طبعا root، ندخل الرمز الخاص بيك. طبعا هسه شو نسوي؟ شغلة بسيطة، ننسخ هاي الكلمة، نلصقها، بالماوس، كونت، click يمين، enter، ندخل ال password الجديد اللي نريد نحطه. ثواني كان صار شوي خطأ. لا الكلمة جات كتب خطأ لين ما يطلعها. ندوس enter، نعيدها من جديد. طبعا هسه كلمة السر تغيرت، نطلع من ال PuTTY وندخلها من جديد، ندخل ال root، ندخل كلمة السر جديدة. هاي فتحت ال PuTTY. طبعا هي هاي الحلقة اللي هنا وصلت للنهاية. طبعا المقطع الجاي راح ارفع ال PuTTY وال WinSCP، هاي ال WinSCP يرفع الملفات وال PuTTY يتحكم بالاوامر. والشرح الجاي بعد شروحات راح تصير على الخوادم. اشتريت خادم اجرب بيه واتعلم عليه، خادم راماته 2 جيجا، طلع علي ب7 آسيا للتجارب. طبعا لهنا وصلنا نهاية الحلقة، وشكرا.